يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وتوكل على الله. وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا.